انا يا جماعه النهارده في فيديو جديد. النهارده جايبين بلاش من تحت ايه، مش شايفه كلاب بلاش من تحت يا ما ريت يعني في ناس بتتفرج على الاغنيه وتقفل. ريت ما تتفرجوش على الاغنيه، كملوا بعد الاغنيه عشان في كلام. واللي قدمته سما المصري 2017. يلا سلام. الكلاب ببلاش من تحت الحوض ده مش بتاع سما مصر. جابوا سما مصر كانت عامله اغنيه مش فاكر من امتى. جابوا ال الفيديو بتاع الاغنيه اللي هي عملها سما مصر من مده، وراح حطوها وفي مشاهد اضافوها اضافيه، وجابوا بنت شبه سما المصري وقلدت صوتها. فطبعا دي حاجه وانا معايا الدليل. يلا نروح. واللي عاوز وطبعا واحد هيقول لي ان انت متحيز قوي لسما المصري. ما تولع سما المصري. انا عاوز اوريكم، ما حدش يضحك عليكم بعد كده. ما تولع سما المصري يا رب، ما تعمل حاجه اكتر من كده. انا من انا راجل عاوز افهمكم ايه اللي بيحصل او ايه الحاجات اللي بتحصل او يعني ماشي. يلا بقى نروح نشوف الرد سما المصري. ازيكم عاملين ايه؟ انا عايزه اوضح لكم حاجه. في اغنيه منتشره جدا على السوشيال ميديا اسمها بلاش مش عارف ايه يا حوده. الحقيقه الاغنيه قذره جدا وانا مكسوفه اقول اسمها. بس انا عايزه اقول لكم انا ماليش علاقه خالص بالاغنيه دي. والصوت اللي بتغنيها صوت واحده بقره جاموسه طالعه تنعر، مش صوتي خالص. كل اللي عملوه في ناس محروقه مني مش عارفه هم محروقين مني ليه. عملوا الاغنيه دي واخدوها الصوت الاوديو وركبوه على جزء برقص فيه، ما فيهوش حركه ليبسينج، ما فيهوش حركه بق من اغنيه على وجهك انتي، عشان ما يبانش انا بغني ايه. ركبوها عليها ونزلوها على السوشيال ميديا على ان هي اغنيتي. وانا طبعا استحاله اغني حوده وصوتي مش كده خالص، وانا نفيت الكلام ده في الاخبار وعلى المواقع. انا بس بقول لكم عشان تاخدوا بالكم في حاجات كتير الايام الجايه هتتعمل وتتكتسب ليا، عشان انا داخله حاجات جديده.